السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مستر محمود جابر مدرس لغة عربية. كان عايزين كده في خلال دقيقتين نعرف احنا ازاي نكتب على الوورد بس فويس بالصوت. تعال نعرف. الموضوع سهل وبسيط. اول حاجة بنخش على جوجل عادي. اكتب جوجل. ايوه جوجل دوكس. هتختار اول حاجة اللي هي فري اونلاين دوكيومنتس دي فور بيرسونال. ندوس عليها. هيظهر لك بيرسونال وبزنس، هنختار بيرسونال. جميل. علامة الزائد اللي تحت دي هندوس عليها. طلع لك صفحة عادي خالص اهي. ممكن هنا تختار الخط اللي انت عايزه. عايز مثلا تختار خط اكبر شوية عادي خالص. هتيجي بقى بعد كده من كلمة ادوات. عندنا كلمة ادوات اهي، او تولز لو عندك بالانجلش. هتدوس عليها. هتختار الكتابة بالصوت، هتدوس عليها. هيظهر لك في الجنب العلامة دي. خد بالك ان هنا كده فوقيها، فوق علامة الصوت دي هتلاقي مكتوب العربية. ده دي اللغة. عايز تختار اي لغة تانية براحتك، اختار اللغة اللي انت عايزها، وليكن مثلا نختار اللغة العربية. دوس كده اهو، دوست. اتكلم اهو. بص كده الكلام اللي انا بقوله لك بيتكتب. طب لو انا عايز لغة تانية دوس. اختار اللغة، وليكن مثلا الانجليزية. فين الانجليزية؟ تعال نشوف الانجليزية فين. اهو اهو انجلش يونايتد ستيتس مثلا. تعال نشوف نكتب وي ويل. ندوس كده اهو، دوس عليها. وي ويل. زي ما انت شايف كده ان هو بيكتب الكلمات اللي انت بتقولها. حلو. ده بالنسبه آه ده بالنسبه ازاي نكتب على الوورد من خلال الصوت. بعد ما تكتب بقى هتحفظ الملف عادي خالص. تمام. وتعمل له مشاركه. هيظهر لك على طول عندك على الديسكتوب. اتمنى ان الفيديو يكون عجبك واستفدت بيه. اشكركم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.